بصدق بصدق. هلا انت يلي مصاحبتي لي صاحبي، وامك يلي مصاحبت لي بيي، وستك يلي كانت مصاحبت لي جدي. فعلا اجيال خرابين بيوت. معلش يا حبيبتي معلش، ما انت صاحبك اللي عينه لبرا، وبيك اللي عينه لبرا، وجدك اللي عينه لبرا، يعني عن جد انتو عيلة متعوب عليها. cut يا حبيبي، مبين بال cut. اعمل لي zoom in على نية على جوزيان. روعة يا ويلي، روعة روعة. عم تصوروا خلص عملتوا cut يا ويلي. لك من الاثنين، لك من انتوا من نص الطريق عم بتمثلوا، لك هالشارة شو طيبة، لك يا ويلي دخيلك. روعة تمثيلكم، روعة روعة. الله يبعد عنكم المخرجين الحلال ويتعبسوا فيكم المخرجين الحرام وينتفوكم تنتيف. انتوا لازم تقعدوا على الكراسي. انتوا لازم ليك عمول معروف، عم نصور هون، ما فيك تضلك تفوت وتطلع من فوت واطلع. لك انا حياتي فوت واطلع، لك انا ملك الفوت واطلع، فوت واطلع. ليش قصدك يا مجوي؟ بلكي سحابتك. إيه معلش ما بتغشيني، بس هيدي مرخيه لحالها هيك تيجي ال option هيك معي انا بكادرك. انا بدي فوت وكون المخرج يقول لي cut، اعمل لك zoom ببيروت واعمل لها zoom على الشط. لا بهيم فاجعة. اخ يا ويلي يا ويلي. ليش هيدا عم يفوت يعاير ويشرشر منا؟ واحمل عودي هالطويل وحطه فوقه لتمك ولو تيطلع صوتك جميل واقدر على صدري ضمك. يا ولا ولا لك عم بحكي عن البرش، عن البرش، عم بحكي عن البرش. ايه ايه. واكتب مشهد درامي، واكتب مشهد درامي بالبيجاما تتلوي. لويك العمى وتتلوي انت قدامي وطفي عليك الاضاءة. وعزرايل. عزرايل. اخ ليش عم يشرب هيدا؟ ومثل مشهد الغرام ونلعب رجال ومرة وما نتغطى بالحرام تصورنا الكاميرا. هيدا بدك تدعوس ويحطونا على اليوتيوب. ايه دعوسوني دعوسوني، حطوني على اليوتيوب. ما بكشفلكم انا يا ويلي. ايه حيوان ايه ايه يلا لك عدوني عدوني شوي، عدوني. لا روقوا شوي يا شباب، روقوا شوي يا شباب، يا شباب روقوا شوي.